السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة معانا النهاردة. حلقتنا النهاردة إن شاء الله هنتكلم فيها عن الإسهال. مش قادر انا رايح الحمام. ما انا لازم اروح الحمام، دي حاجه يعني مش مهم نتفق عليها، بتيجي بظروفها كده يعني. أول حاجة هنتكلم عن سبب الإسهال. الإسهال سببه ببساطة شديدة هي سببها إما يكون بكتيريا أو حاجة اسمها أميبيك ديزنتري. يبقى أميبيك ديزنتري أو البكتيريا دي بتبقى سبب الإسهال اللي معاها. طيب الإسهال ببساطة كده عندي في الأمعاء، الجزء الأمعاء اللي معايا، الانتستين اللي معايا، بيكون فيها الموتيليتي شديدة. حركة الأمعاء بتاعتي بتكون سريعة، وبالتالي لما حركة الأمعاء تكون سريعة وبالتالي الأكل بتاعي هينزل، هتلاقي فيه إسهال في الأكل. طيب أحل المشكلة دي إزاي؟ عندي كذا حاجة معانا. أول طريقة معانا حاجة اسمها الستريبتوكين. حاجة اسمها ستريبتوكين أقراص، والستريبتوكين في منه أقراص وفي منه كمان دواء شراب. طيب الستريبتوكين دوت هو عباره عن ايه؟ عباره عن حاجه انتي بكتيريال، يعتبر من ضمن الحاجات بتاعه المضاد الحيوي اللي معايا. طيب استخدمه كم مره في اليوم؟ استخدمه 3 مرات في اليوم قبل الاكل. ده اول علاج معايا للاسهال. تاني علاج معايا حاجه اسمها انتينال. انتينال حاجه برضو ايه؟ حاجه انتي بكتيريال معايا زيه زي الستريبتوكين. طيب ينفع اخده مع بعض؟ اخده مع بعض لو الحاله سيفير معايا، الموضوع شديد، اخد معايا انتينال وستريبتوكين عادي. الماده الفعاله بتاعته اسمها نفروكساسايد. اسمها ايه؟ اسمها نفروكساسايد. طيب الانتينال برضو في منه اقراص وفي منه شراب. طيب الانتينال هل هو مناسب للحمل؟ مناسب للحمل، مناسب للرضاعه، مناسب للرضاعه، ولكن في ملحوظه صغيره خالص تاخدها معاك، ان الانتينال اللي هو الاقراص دوت لما تديه لواحده بترضع توقف الترضيع لمده 24 ساعه معايا بس. تمام كده؟ دي برضو ملحوظه تاخدها معايا. لو طفل صغير عنده اسهال وياخد انتينال، ياخد انتينال مناسب للطفل، مفيش اي مشكله معايا. بعد كده عندي اللاكتيول فور. ولو بصيت هنا هتلاقي حاجه اسمها لاكتوباسيلس. عندي بكتيريا في المعده اسمها ايه؟ اسمها فلورا، بكتيريا نافعه اسمها فلورا. طيب لما يحصل اسهال معايا، الاسهال معايا بياخدوا البكتيريا النافعه دي وبينزل تحت. طيب البكتيريا النافعه دي انا عاوز اعمل لها ريستور تاني، عاوز ارجعها تاني في المعده عشان اقلل الاسهال معايا، وبالتالي بدي دواء اسمه لاكتيول فورت. واللاكتيول فورت ده في منه اقراص وفي منه اكياس. طيب ممكن استخدم قد ايه؟ بستخدم من قرص لاثنين مره واحده في اليوم، وكذلك الامر كيس او 2 مره واحده في اليوم على حسب الحاله معايا، سيفيريتي ولا حاله يعني شديده ولا حاله بسيطه ولا ايه، اقدر استخدم لاكتيول فورت معايا. عندي حاجه اسمها نانازوكساسايد. النانازوكساسايد فيها ماده فعاله اسمها نيتازوكسانيد 100 مللي جرام. طيب دي مكتوب عليها هنا، مكتوب عليها انتي سيبتيك وانتي بروتوزول. النانازوكساسايد برضو من الحاجات الفعاله جدا في الاسهال، بقدر استخدمها كم مره في اليوم؟ بقدر استخدمها لغايه مرتين في اليوم. الانتينال بستخدمه كم مره؟ بستخدمه 3 مرات في اليوم. عندي بقى حاجه مشهوره جدا اسمها الكابكت العاده والكابكت الكابكت المركب. ايه الفرق بينهم الاول؟ او تعالوا نتكلم عليهم الاول. الكابكت العاده في اللي هو ماده اسمها، او في مادتين اسمها البكتين والكوالين، ودي ماده بتعمل ابزورب او بتمتص معايا السموم اللي معايا، التوكسيك اللي معايا. تمام؟ لما تمتص لي التوكسيك اللي معايا، وبالتالي البراز هيطلع ماسك نفسه شويه. ده بالنسبه للكابكت العاده. ده ينفع للكبار وينفع للصغار وينفع للحامل وينفع لكله. طيب الكابكت المركب بقى ده في حته كده تاتش صغير، حاطين عليه مادتين من المضادات الحيويه اسمها السلفا ميثوكساسايد والتراي ميثوبريم. يبقى حاطين مادتين فعالتين فيه، السلفا ميثوكساسايد والتراي ميثوبريم. ده موجود فين؟ موجود في دواء اسمه سيبترين سواء كان شراب او قراص، وموجود كمان في السبتازول. ده تبع المضادات الحيويه، يستخدم بقى في التهابات الحلق والتهابات المسالك البوليه والالتهابات الحاجات يعني، او البكتيريا اللي بتسبب الالتهابات يعني في المعده او في المسالك البوليه او في الحلق معايا. يبقى اذا الكابكت المركب ده حته بقى ملحوظه معاك، مش هقدر استخدمه في حاله في حاله الحمل. طيب لو واحد عنده حساسيه من ماده الصلفه برضو مش هقدر استخدم معايا الكابكت المركب اللي معايا. ده اقدر استخدمه قد ايه؟ بقدر استخدمه 3 مرات في اليوم. تمام؟ سواء كان اطفال او كبار. يخرب بيتك، الله يخرب بيتك. بس هتقول لنا مالك؟ انت يا عم مالك انت ومالي في ايه؟ الله، انت هتخيل كاني انا بكلم نفسي انا يا ناس. عندي بقى حته مهمه جدا جدا، حاجه بقى اسمها الفلاجيل. الفلاجيل سواء كان اقراص او كان شراب، ده في ماده فعاله اسمها المترونيدازول. ده حاجه انتي بروتوزول. تمام؟ دي حاجه كانتي بروتوزول، وكمان حاجه مستخدم كايه بقى؟ مستخدم في علاج الاناروبيك بكتيريا. عندي البكتيريا اللي هي بتسبب الالتهابات معايا،
في منها نوعين، بكتيريا هوائيه وبكتيريا لا هوائيه، اللي هو اروبيك بكتيريا واناروبيك بكتيريا. البكتيريا الهوائيه يعني بتحب تعيش في الهواء زينا كده، بنحب نعيش في الهواء. طب واللا هوائيه لو شمت الهواء تموت. طيب الفلاجيل ده خاص بالبكتيريا اللاهوائيه اللي هي ما بتعرفش تعيش في الهواء. طيب ده بستخدمه امتى؟ بستخدمه في حالات كتير جدا، من ضمنها التهابات الايه؟ التهابات الزور والتهابات اللثه، وخاصه دكاتره الاسنان بيكتبوا الفلاجيل دي كتير جدا، مشهور معايا. طيب والفلاجيل برضو في حاله الاسهال معايا اللي بيكون فيه بكتيريا بتصيب المعده معايا، بالتالي انا بقدر استخدم معايا الفلاجيل معايا 3 مرات في اليوم قبل الاكل. الفلاجيل في ماده اسمها ايه؟ اسمها المترونيدازول. ده برضو موجود في دواء تاني، وخلي بالك برضو في موجود منه شراب، اقدر برضو استخدمه للاطفال. في منه برضو شراب الامريزول، سواء كان شراب او اقراص، برضو نفس الماده الفعاله ونفس كل حاجه بالظبط. التركيز بتاعه 500 مللي جرام في الاقراص، وفي خلي بالك تركيز 250 مللي جرام للاقراص برضو. وكذلك الامر في الامريزول، نفس الكلام الموجود في الامريزول هو الموجود في الايه؟ في الفلاجيل، نفس الماده الفعاله ونفس الاستخدام معايا. انت قلت ايه انت، ولا عملت ايه انت، ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه انت؟ قاعد تقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده، ولا يا جدع؟ ده هو قالها، وانت انت مش كنت معانا هنا، ولا رحت فين انت ولا؟ في بقى حته اخيره حابب اقولها للاطفال. الطفل اللي بيحصل له دياريه معايا، بيحصل له اسهال، لازم اعوض الالكترولايت اللي طلع دي، او الحاجات اللي معايا، المواد اللي معايا اللي طلع دي، في مواد الجسم محتاجها طلعت في الاسهال، واصبح العيل عنده جفاف. خلي بالك الكلام ده بيحصل في الكبار وبيحصل في الاطفال برضه، بس بتكون اكتر شويه في الاطفال. طيب بعوض الكلام ده ازاي؟ بعوض بحاجه اسمها محلول جفاف. عندي في حاله الاطفال بستخدم حاجه اسمها اللو هيدران. لو هيدران من كلمه لو يعني لو صوديوم كونتنت، يعني الصوديوم فيه قليل شويه. في عندي اللو هيدران، وفي الري هيدران، وفي الري هيدران معايا، وفي كمان الاو ار اس. كل الحاجات دي محلول الجفاف، بديها للعيل عباره عن اكياس كده، بديها للطفل اللي معايا عشان اعوض السوائل او اعوض الحاجات اللي فقدها معايا. طيب لو واحد كبير ياخد ايه؟ وعندي اللي هو البيداليت ده بقى بستخدمه للكبار معايا عشان اعوض السوائل اللي الجسم فقدها. بيداليت محلول جميل جدا في حاله مين؟ في حاله الجفاف الشديد. لو حد عنده جفاف شديد هياخد بيداليت محلول الجفاف، وان شاء الله هيبقى تمام باذن الله. بعتذر على الاطاله في الفيديو، واتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. اشوفكم ان شاء الله في الحلقات اللي جايه. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.